اليوم بنقول لكم القصة ديالي تاع مع راس الخيط. صراحة الله حققت واحد النجاح فيها، اللي هو انني وصلت اخر مرحلة اللي هي كتبيع store ديالك في فليبا. الحمد لله اليوم حققت هذا النجاح، انني كريت store من الصفر، طلقت عليه اعلان 5 دولار حتى 2 دولار، بعض المرات وصلت حتى 2 دولار. حقق مبيعات، ليستو فليبا، الحمد لله بعت المتجر ديالي. بمعنى داكشي اللي كيوعدونا في راس الخيط راه هو اللي كتوصل. انا كننصح اي واحد كان باغي يبدا business online بلا ما يشتت عقلو هنا وهنا وهنا وهنا. في راس الخيط راه غادي تلقى داكشي اللي بغيتي. حتى انا راه كنت بحالك، حتى انا كنت مشتات وتايه بين الدورات وما عرفتش اش، صراحة الله كنت ما عرفتش اش من طريق نشد. كان تيطلع اعلان تاع راس الخيط، كنشوف الدراري وكنشوف كل نهار واحد تيقول حققت نجاح وكذا، وصدقت صدقت وامنت وانا نتسجل في راس الخيط. الحمد لله يعني الان دابا الحمد لله حققت اول نجاح ديالي في راس الخيط، هو انني بعت store ديالي في فليبا. وغادي نعاود نفس داكشي اللي كنت درت غادي نعاودو، ايوا غادي نعاودو باتقان وغادي نعاودو بسهولة على الاول، لاني دابا الحمد لله فهمت الفيلم كيفاش غادي. شكرا جزيلا على المعلومة اللي ما تخباتش علينا، الصراحة خدينا المعلومة كما ينبغي، ما كاينش حاجة كتخفى. ال mentors تنشكرهم لانهم كيوجهوك بحب، كيوجهوك بانه بغاك توصل، تيفرحوا لك الا حققتي جبتي مبيعه، كيفرحوا لك، تقول لك مزيان، تعاود يزيدوا بك لقدام، تعطيك نصائح. صراحة الله community top top top، ما فيهاش الكذوب. كاع الدراري اللي كتشوفوهم كيحققوا النجاحات في الفيديوهات داكشي كله هو صدق.